سبيل مريح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Fourth kalma tawheed, the word of unity. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا. ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Fourth kalma tawheed, the word of unity. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا. ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Fourth kalma tawheed, the word of unity. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا. ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. دموع سبيل